أنت استضفت ذاك المؤتمر مؤخرا، مؤتمر أصدقاء سوريا، وكان بين الحاضرين هيلاري كلينتون وعدد من الشخصيات المتنفذة في الغرب والمنطقة. والمعلومات التي نشرناها مؤخرا تشير إلى وجود قوات أمريكية خاصة في سوريا، وأن السلاح والمال يتسرب إلى المعارضة السورية. أنت قلت إنك لا تؤمن بالتدخل الأجنبي في سوريا، ولا تعتقد بأنه يجب على تونس تزويد المعارضة السورية بالسلاح. لكن ماذا عن الدعم الاستخباراتي؟ ماذا عن التدريب بالأسلحة داخل سوريا؟ وهل ستوفر تونس قاعدة للمعارضة السورية؟ كما قلت لك، نحن لا ندعم أي نوع من التدخل الأجنبي في سوريا. أنا أؤمن بأن تسليح السوريين سيؤدي إلى حرب أهلية. أعتقد أن ذلك ليس خيارا جيدا. أنا لا أزال أؤمن بأن الحل الوحيد لابد أن يكون سياسيا، وأننا يجب أن نجد أرضية مشتركة بين المعارضة والنظام. أنا لا أزال أؤمن بأن الحل الوحيد هو السيناريو اليمني. هذا هو موقفي، وهذا هو موقف تونس، وبالتأكيد نحن ضد أي نوع من التدخل الأجنبي مهما كان مصدره.